السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخواتي إخواني محبي ومشجعي قناة فتي حسان وفتي حسان، كي دايرين؟ بخير، هانيين، كلشي مزيان؟ كي داز نهاية الأسبوع؟ ياك الأمور بخير؟ الحمد لله والشكر لله. إن أنتم سألتم عن أحوالنا، ايوا شنو الخوت؟ كتوقفوا شوية على الهضرة ديالنا. احنا اليوم راه حتى سنتيم، واخا كان عندنا اللعب وعطينا اللعب، ولكن احنا بالنسبه لنا حنا ما جابش الله، لان عملنا ضد التيار. قلنا لكم الكورسه راه غتكون حمقى ديابوليك، ما كاينش المزاح، لان المؤشرات كانت باينه. ولكن ما طحناش فيها. عطيناكم بالنسبه لي سيبريمون 12 والكاطورز. 12 جا سيزيام، الكاطورز جا تروازيام، الحمد لله. بعدا بالنسبه لابواط نوار حتى هي عطاتكم الكاطورز. قلنا لكم ودي راه 15 و 16 يا بجوج يا واحد يا حتى واحد. جا 15. ايوا هادشي اللي عطا الله. حنايا بالنسبه للعب ديالنا واللعب اللي عطينا الاخوان مشينا شويه بعيد، ولكن دوماج. على اي، كنتمنى انني نكون كنفيدكم وتكونوا كتستافدوا من الهضره ديالي الوقت اللي نكون كنهضر معكم في الفيديو. والناس اللي توشاو لا كيس بالصحه والراحه، العقوبه لينا ان شاء الله. دونك غادي ننتقلوا خوتي خواتاتي للكينتي ديال غدا ان شاء الله، لولاندي، اول ايام الاسبوع، 29/6/2020، اللي غيكون في كليروفونتين دو دوفيل ار 1 ريونيون 1 كورس 1 ستيبل 3900 غازون كورد ادروات 16 بارطون ديبار مع الوحده قبل القسمين بالتوقيت ديالنا ديال المغرب الحبيب. قبل ما ندوزو للتحليل عاوتاني نويطه، لان حنايا كنوصلوا لكم الامانه كيف ما كنتوصلوا لبعض المعطيات، كنحاولوا اننا نقلوها لكم بكل امانه وبكل صدق، لان انا قلت لكم احنا ما كنعطيوكم حتى حاجه من جيبنا. باش نكونوا واضحين، انا كنعاودها ونقولها شحال من مره كنقولها في الفيديو، احنا ما كنعطيوكم حتى حاجه من جيبنا، احنا كنبغيوكم تستافدوا. قلنا لكم الكورسه غتكون حمقى، كانت حمقى. اليوم بالنسبه لهذا ديال الاثنين ان شاء الله راه حتى هي ما تستهنوش بها، حتى هي غتكون طري ديفيسيل. واخا لانديس عندها شويه ويت، ديال اليوم راه كان نف، هادي عندها لانديس ويت، يعني كتبقى دائما في الخانه ديال طري ديفيسيل، ناقصه على ديابوليك شويه مي طري ديفيسيل. دونك الحيطه والحذر، وخصوصا ربما غتكون شي مفاجاه في الكورسه في لاريفي. دونك غادي ندوزو ان شاء الله للتحليل ديالنا، وما تنساوش الله يجازيكم بخير الدعم والتحفيز والتشجيع ديالكم. كنطلبوا شي حاجه كنطلبوا لي لايك، كيف ما حنا كنحاولوا ما امكن اننا نرضيوكم، و يعني غير بواحد الصبيع حتى انت كترضينا بلي لايك، لان لي لايك كيهمونا،
وكيشجعونا وكيدعمونا، خصوصا وان القناه راه باقا ما كتستافدش من اليوتيوب، ما عندهاش شي دخل، مازال ما عندهاش دخل مع اليوتيوب. لهذا علاش حنا كنطلبوا منكم تزيدوا تدعمونا وتشجعونا باش حتى حنا يعني كتحفزونا باش حتى حنا كنزيدو نجتهدوا ونحاولوا ما امكن اننا نحطوكم يعني على الطريق الصواب بالنسبه لهاد لو جو. اذا خوتي غادي ندوزو للتحليل ديالنا ديال الكورسه ديال غدا اللي قلنا غدا تكون ديال ستيبل. غادي نبداو بالنيميرو 2 الرقم 2. هذا هونغر عنده 6 سنوات 6 ans ريغولي دون لونسومبل يعني معقول على العموم. واحد على واحد في هذا الباركور وفي هذا الباركور هذا في التيران، يعني ديجا دار هاد المسافه هادي في التيران ضربها، عنده اون بون فالور يعني محمل على فالور اللي عنده. لو بوا واخا عالي شي شويه سيبورطابل بالنسبه ليه، ممكن انه يجري به لان ديجا دخل بهاد لو بوا هذا. باش زوين هاد لو دو ما عندوش مشكل مع ليطا ديال لي تيران، كيدير كاع لي صول ما عندوش مشكل. الى عاود ما دار في الكورسه الاخرى ديالو راه الفا اتر دون لوكو وغادي يكون في اون بون بلاص في هاد لوكينتي هذا. دونك نتمناو ان شاء الله انه يكون بارمي لي 5. دونك غنحطوه في لا سيليكسيون ديالنا اوتوماتيكمون. غادي ننتقلوا ان شاء الله لان نوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 7. هذه نانا فاميلا عندها 8 ديال السنوات، ريغوليير ولات ريغوليير في هذا الاخر هذا في لا ميوزيك ديالها. في الاول ديالها كانت شويه مضعضعه، مي في هذا الاخر هذا يعني جمعت راسها مع بدات كتكبر بدات كتزيان. عندها اون بون فالور هانديكاب 58. عندها ان بتي بيمول، هو عندها 2 كيلو دو بليس بالنسبه لو بوا دو جوك. حتى هي كدير كاع لي صول ما عندهاش مشكل مع ليطا ديال لي تيران. ديبيت في هاد التيران هذا اول مره غادا دير هاد التيران هذا و او ميم طون il va débuter في لي كينتي. سيلفيان اسيبورتي ديك لي 2 كيلو لي زايدين بالنسبه لو بوا، يعني تقدر دير شي مفاجأة في لاريفي. دونك غادي نحطوها ان شاء الله بور اون بلاص في لا سيليكسيون ديالنا. غادي ننتقلوا ان شاء الله لان نوتر كونكيرون اللي هو الرقم 8 لو نيميرو 8. هذا هونغر دو 8 ans، مخير في الستيبل. قلنا تري بيان اون ستيبل، بو امبورط لا ديستانس ما عندوش مشكل مع لي ديستانس. il débute في هاد لا بيست هادي اول مره غيدير هاد لا بيست هادي، ماشي اول مره غيدير لا ديستانس لان ديجا دايره في دي زوتر بوديوم. حتى هو ما عندوش مشكل مع ليطا ديال التيران، كيدير كاع لي صول، عنده اون بون فالور 58، عنده ان بون بوا
يعني تقول لي معطيه عنده عادي ما عندوش مشكل معاه. دونك اتونسيون اسويت. نتمنى انه يكون في لا كومبينيزون غانيونط او بلاصي ان شاء الله، ونتمنى انه ما يخذلناش وفعلا يجي في لا بون كومبينيزون. دونك غادي نحطوه في اون بلاص في لا سيليكسيون ديالنا. غادي ننتقلوا لانوتر كونكيرون اللي هو لو نف. هاد التسعود هذا هونغر عنده 5 سنوات. هاد التسعود كيدير كاع لي سبيسياليتي، بلا هي ستيبل ما عندوش مشكل، مزيان فيهم كاملين. عنده دير هاد الباركور هذا في التيران مره واحده جابو، سيتادير ان سور سو باركور. لا فالور ديالو و لو بوا ديالو اكسبتابل، يعني معندوش معاهم مشكل. حتى هو كيدير كاع لي سول انديفيرون ا ليطا ديال لي تيران. هاد لو نف هذا هو كي ديال نورمالمون ستان شوفال ديال الريكلام ديال ريكلامي، كيبري في لي كورسا ريكلامي، ولكن او ميم طون داير دي كينتي تبلاصه في واحد فيهم. دونك راه يقدر يدير اون سوربريز ويكون في لاريفي. دونك هاد لو نف سوا بقات بلاصتو غنحطوه في لا سيليكسيون، سينو غادي نلوحوه لي سوربريز، ولكن ما تفرطوش فيه، اتونسيون. دونك غادي ندوزو ان شاء الله الان نوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 13. هذا هونغر عنده 6 ديال السنوات، حتى هو كيدير لي 3 سبيسياليتي بلا هي ستيبل. غير هو هاد 13 مزيان في لي لونغ ديستانس من 4000 حتى 4250 كي يعني كيطحنها ما عندوش مشكل. يعني نتمنى انه في هاد 3900 يدير شي حاجه. حتى هو ما عندوش مشكل مع ليطا ديال التيران، حتى هو ديفيرون ليطا ديال التيران، يعني كيدير كاع لي سول ما عندوش مشكل. مي اول مره غيدير هاد التيران هذا، بواحد البيناليتي ديال 1 كيلو. ولكن عنده ان بون بوا بالنسبه جا في لو با دو طابلو. نتمنى او كنظن والله اعلم انه غادي يكون دون لي 5. دونك غادي نحتفظوا به في اون بلاص في لا سيليكسيون ديالنا. غادي ندوزو ان شاء الله الان نوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 16، الرقم 16. هذا هونغر عنده 7 ديال السنوات. طري بيان اون ستيبل، مخير في ستيبل 2 سور 2 سور سو تراسي. عنده ان بتي بيمول، واحد المشكل اللي هو صغير، هو انه بيناليزي بجوج كيلو ونص، ب2 كيلو ادمي سور ليشيل دي فالور سويت لو ديرني سيكسي اللي دار في هاد التراسي هذا نيت. يعني مي جا اون با دو طابلو راه موان 3,5 كيلو، 3 كيلو ونص ناقصالو بالنسبه لو بوا دو جوك. اتونسيون ا سو 16 peut créer une belle surprise في لاريفي. دونك غادي نحتفظوا به بأون بلاص في لا سيليكسيون ديالنا،
اون بيل بلاص. نتمنوا انه يكون حتى هو في لا كومبينيزون غانيونط او بلاصي ان شاء الله. اخواني الى هنا نكون قد انتهينا من التحليل باختصار. كالعاده غادي نتلقاو دي زوطر شوفوا اللي في لي سيربريز وفي لا سيليكسيون ما هضرناش لكم عليهم. وغادي ندوزو ليهم ان شاء الله، وغادي نهضروا نشوفوا لا سيليكسيون. اليوم غادي نشوفوا لا سيليكسيون ديالنا، غادي نشوفوا لا بواط نوار، و او ميم طون غادي نشوفوا لا ديرنيير مينيت وما يتبعوها في نفس الفيديو. لان حاولنا اننا نخدموا على الكورسه شويه بكري باش نوجدوا هاد المسائل كامله على حساب الوقت. غدا لو ديبي ديال لا سيمين ربما ما يكونش عندنا الوقت ولا هذا على حساب الشغل ديالنا، او ربما يتعطل الفيديو او دونك احتسابا لاي طارئ حنا حاولنا ما امكن اننا نوجدوا لكم كل شيء وندوزوه في فيديو واحد ان شاء الله. ونتمنى ان هذه المسائل هذه كامله تفيدكم وتستافدوا منها في نفس الوقت ماديا ومعنويا. اذا غادي ندوزو ان شاء الله لا سيليكسيون ديالنا. بالنسبه خليوها هكذا حتى الاخر. دونك لي وي نيميرو لي وي نيميرو de la chaîne Fatiha Saint-Tirf pour le quintet du 29/6/2020 sont 9, 16, 2, 8, 12, 7, 13 et 10. 10 ما هضرناش لكم عليه، 12 ما هضرناش لكم عليه. نتمنى انهم يكونوا في لاريفي او على الاقل يكون واحد منهم ان شاء الله. دونك اعيد الارقام: 8 لقناة فاتحة سانتير الخاصة بالكينتي ديال 29/6/2020 هم 9، 16، 2، 8، 12، 7، 13 و 10. أعيد 9، 16، 2، 8، 12، 7، 13 و 10. بالنسبة للسيربريز عندنا 3، 6. الأرقام المفاجئة ديال القناة 3، 6، 3 و 6. الإخوان كالعادة اللي كيجروا ويديروا لي زيكس ما فيها بس يزيدوا داك الكاط اللور، رغم هو عود زوين داك الكاط، يعني عود معتبر. مي اخويا الهونديكابور نزل عليه نزله صحيحه بواحد البيناليتي وجا الفوق في الطابلو، دونك بيناليتي بليس لو بوا. هادشي علاش انا مقدرتش ندخلو في لا سيليكسيون ديالي. ما هو نورمالمون داك الكاط خصو يدخل، داك الكاط خصو يكون لداخل. مي انا خديت لو ريسك، حاولوا ما تاخدوش معايا. انا خديت لو ريسك وحطيته يعني على برا. حاولوا ما تاخدوش معايا لو ريسك ووظفوه في اللعب ديالكم. ربما يتحمل لا بيناليتي ويدير شي مفاجأة. اتونسيون، اللهم اني قد بلغت. هذا احتمال ديالي انا شخصي، هادشي اللي كاين. دونك غادي ندوزو لابواط نوار ديال القناة. لي 4 numéros de la boîte noire de la chaîne Fatiha Saint-Tirf pour le même quintet sont 5, 8, 3 et 2. انا 5 ما عنديش في السيليكسيون ديالي،
مي لا بواط نوار عطاتو بحال 14 ديال اليوم، ما كانش عندي 14 في لا سيليكسيون ديالي وعطاتو لا بواط نوار. اليوم ما عنديش عاوتاني 5 في لا سيليكسيون ديالي، مي لا بواط نوار عطياه. اون سي جامي، اون سي جامي. دونك الارقام الاربعه الخاصه بالعلبه السوداء لقناه فاتحه سانتيوف هم 5 8 3 و2. البارحة أنا قلت لكم هي راه عطاتكم 14، ما كانش عندي انا في لا سيليكسيون ديالي، ولكن كانت عطاتو لا بواط نوار جا. مي كان عندنا بالنسبه لي شوفو سيبليمون 14، الدوز هو جا 6. دونك اليوم هي عطيكم لا بواط نوار 5. انا راه ما عنديش، باش نكونوا واضحين، انا ما عنديش في لا سيليكسيون ديالي، ما عنديش ميم في لي سيربريز. مي هي عطاتو اون سي جامي. دونك غادي ننتقلوا ان شاء الله لا ديرنيير مينوت ديالنا اللي غادا تكون هي 16، لو نيميرو 16. بالنسبه لو شوفال اكومبانيون غيكون هو لو نيميرو 8، رقم 8. بالنسبه لي سوبليمون ديال القناه عندنا 7 وعندنا 13. أعيد، لا ديرنيير مينوت لو 16، لو شوفال اكومبانيون 8. لي شوفو دو سيبليمون عندنا 7 وعندنا 13، 7 و 13. المفاجأة اللي ممكن انها تكون في لاكورس على حساب الطريقة باش كنخدمو، على حساب لي ستاتيستيك اللي عندنا، ربما والله اعلم انه غادي يكون ان توكار و ان بون نوت سايدر اون تيت. نتمنى ان الطريقة ديالنا تصيب، ما تخيبش، وردوا البال، لانها بارفوا كتجي لاصقه. ولهذا انا كنقول لكم بحال ديال البارح، قلنا لكم راه غيكون نوت سايدر ولا هذا، وفعلا كان 11، وقلنا لكم غيكون من دوزيام لين الى اخره، وفعلا كان. دونك كنتمنى ان عاوتاني الطريقه ديالنا تصيب غدا وتعطينا ان توكار ولا ان بون نوت سايدر اون تيت. ردوا من هاد القضيه حتى هي البال، اون سي جامي. دونك الى هنا خوتي خواتاتي نكونوا قد انتهينا من التحليل ديالنا، من لا سيليكسيون، من لا بواط نوار، ومن لا ديرنيير مينيت، اي من المفاجاه. كنتمنى كما كنجتهدوا معكم ونبحثوا باش نخليوكم على خاطركم ونقربوكم ونفيدوكم. نتمنوا انكم حتى نتوما ما تبخلوش علينا بلي لايك، وهذا راه فضل منكم وليس امر منا. وكنشكر كاع اخوان المتتبعين ديالي في القناه والمشتركين كذلك، خوتي المغاربه داخل وخارج ارض الوطن، et tous les parieurs du monde qui nous encouragent. كوم جو ريميرسي لي زابوني ديالنا، كنقول لهم شكرا بزاف على الثقه اللي كديروا فينا، رغم انكم اليوم ما استفدتوش. هذا امر يعني طبيعي، لان كما كنقول لكم دائما حنا بشر، نقدروا نصيبوا ونقدروا نخيبوا، وانا مأكد بانكم كتقدروا بحال هاد المسائل هذه، لان الحمد لله ماشي راه فعلا راه ما غنربحوش يوميا، مي الحمد لله هاد الشهر هذا كانت الامور مزيانه. شيدتو البركه بعدا ما خسرتوش. كنشكر الاخوان اللي تزادوا معنا كذلك في القناه، كنقول لهم مرحبا بكم، قناتكم، قناه الاخوان والاصدقاء، قناه الجميع، مرحبا بكم وسط خوتكم. وبالنسبه للباب ديال لي زابوني راه مازال مفتوح، اللي انتريسي خلي لنا ميساج
مع الفيديو ونوريو كيفاش يدير يتواصل مع القناة. الى هنا خوتي خواتاتي كنقول لكم تصبحوا على خير والى اللقاء، والله يجيبها سمينه. وما تنساوش دعواتكم من اخوكم فتحي حسان، والله يوفق الجميع. والسلام عليكم ورحمة الله، والى اللقاء في فرصة قادمة ان شاء الله.